اللحظة الفارقة في وعينا الاستراتيجي التاريخي كانت هي لحظة انطلاق الرسالة الإسلامية خارج جزيرة العرب. بمعنى عندما تشكل في وعينا أننا أمة نحمل رسالة، ثم انطلق المسلمون لمقارعة إمبراطورية الفرس وإمبراطورية الروم، القطبان الأعظمان في ذلك الوقت الفرس والروم، بدأنا نستوعب أن لدينا مركزاً جيوسياسياً حامل لرسالة معينة. وهذه اللحظة في التاريخ اللي هي لحظة ما بين فتوحات المسلمين في العراق وفتوحات المسلمين في الشام، تشكلت لدينا هذه الرؤية لمركزية الرسالة في ثقافتنا ولمركزية المنطقة المشرق، جزيرة العرب وببعديها الشامي والعراقي في العالم.